شكرا جزيلا إلى ملح مدينة علي الشرقي، الشاعر والحبيب حسين مالح، ومدرج وابدع يقضيش يا ماي كذاك الغرق وبجفيه. يوم يا ماي. يا ماي وحقك دمع من جفاك يم شلب ويطربس الفلاح بيه. الله الله. ودرت وجهي وسمعته يقول دار علي، وقلت له قلب وحداك. دار مشى وعمدا لحقت الباب، دار لجحنه وقال له وش دلاك بيه؟ او طيف وكنت ما اشوف وبصدفه شفته رد وامسى بي الشوف 6 على 6. مني الى الشاعر والاستاذ والقاص والاديب ابن مدينة العمارة، وابن تحديدا ابن منطقة سيد عاشور، الحبيب محمد كرم. السلام عليكم أيها الجمع الكريم ورحمة الله وبركاته. كلي خجلا أن أقف أمام ذائقتكم الكبيرة بشعر متواضع، وكلي خجلا بأن أقف أمام الأستاذ الكبير أحمد الذهبي. قبل أسبوعين التقينا في نقابة الفنانين ووعدته بأني سيسمع شعرا، أرجو أن أكون كما وعدت. يا حبيبي تتن روح مطشرة ومخلوقة ليك، وانت دنيا من البوافر لفن بيك. تتن روح مطشرة ومخلوقة ليك، وانت دنيا من البوافر لفن بيك. قوم ودنا علي ولفنا كلي لا يفرهدني الزمن، وانت تدري الدنيا خلصت لفني بزنودك جفن حطني. قوم ودنا علي ولفنا كلي لا يفرهدني الزمن، وانت تدري الدنيا خلصت لفني بزنودك جفن حطني. لو جرت كحل بعيون تسله الله، احكيني لو كلمة غزل بزلوف طرشه قصة الخرسان حطني. لو جرت كحل بعيون تسله احكيني لو كلمة غزل بزلوف طرشه قصة الخرسان تخلص بالظلام ويا كل طف يضوي يطفى الكلام. الله عليك. قصة الخرسان تخلص بالظلام ويا كل طف يضوي يطفى الكلام، وانت خيمت بعباتك لي الأظلم يا حضن جو العباية البيه نلتم. يا ليل يا ليل متعب عيوني، وانت خيمت بعباتك لي الأظلم يا حضن جو العباية البيه نلتم. يا ليل متعب عيوني سهر ودموع، يا هل من صدق مشلوع شلون اشلب بيك يتفرغص خيالك، ويا طبع ظل الموادع جيبك وما يلزم. ليش بوعودك ابد ما تلتزم وانت دخان؟ بعد قلب الحبيب شلون اشلب بيك يتفرغص خيالك، ويا طبع ظل الموادع جيبك وما يلزم. ليش بوعودك ابد ما تلتزم وانت دخان من حضنك مدري وين تغيب عنه وتنهزم. وابقى اسال وينك انت يا حلم يا ما نسيتك، يا هو باقي نجوم درب وتهيهاني وغيم وصحراء وضيعتك. يا هو باقي نجوم درب وتهيهاني وغيم وصحراء ضوية وضيعتك، وانت من دون الخلق تندل دربي ومن طحت حالوبك تحصى شلبي. الله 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 عليك. وانت من دون الخلق تندل دربي ومن طحت حالوبك تحصى شلبي، لملميتك حبه حبه وضيعت تعب العمر. الله الله. مصوفر وتعبان وجهي لوني لوح شعير بشموس الظهر، وانت طبعك يا حبيبي مصوفر وتعبان وجهي لوني لوح شعير بشموس الظهر، وانت طبعك طبع هيمه وانا ما يضطر اشوف غيمة، وانا حالوبه وضحك بشفوف جاهل. وانت طبعك طبع هيمه وانا ما يضطر اشوف غيمة، وانا حالوبه وطحت بجفوف جاهل. لو دنت نفسك الان ولو صفن بجفوف موع. وانا حالوبه وطحت بجفوف جاهل، لو دنت نفسك الان ولو صفن. بجفوفه موع، يا حرز راحة البال الخزنيته بين طويات الضلوع. الله، انا قلت لك يا حرز راحة البال الخزنيته بين طويات الضلوع، وانا قلت لك يلي جاورت الشمس لا تظن تغيب، يلي جاورت الشمس لا تظن تغيب، ولا تظن يطلع ظلام وتستريح، هي مو كل ضوء خير، فرق بين اضواء ملها وبين ضويات الضريح. الله الله. انا قلت لك يلي جاورت الشمس لا تظن تغيب، ولا تظن يطلع ظلام وتستريح، هي مو كل ضوء خير، فرق بين اضواء ملها وبين ضويات الضريح، والفراش اللي قصد نجمه قبل لا يوصل يطيح، وانت ما هميت بيه، والفراش اللي قصد نجمه قبل لا يوصل يطيح، وانت ما هميت بيه ولا يهمك من نصيح. قل لي يا مين الكسر جامة الساعة وقصقص احبال الرقم وعلى الخلاصة. الله الله. قل لي يا مين الكسر جامة الساعة وقصقص احبال الرقم وعلى الخلاصة، ويا رجع حلم راسي الفكت زنود الرصاصة. الله يا الله. حرير اللي يطب حاجوز ويطب عركة مقاصة. الله أرضى أرضى لو جمرة انطفي بنص موقته. حياك الله. الله. حبيبي أرضى لو جمرة انطفي بنص موقته، وأنا شحكي وضع أخرس حلقة بيده وشتفوه وصددك وانت ساكت. ليش ساكت؟ ليش ما عندك ندامة؟ وليش لما عاتبيتك تحسب العتبة ملامة؟ وليش من مريت جفنك دنق وضمضم سلامة، وكملت دربك بدوني دمعة وخد ابتسامة؟ أنا منسي، وأنا منسي، ومن اجى يوم القيامة كلها ماتت وأنا هم عايش نسوني. وأنا منسي، ومن اجى يوم القيامة كلها ماتت وأنا عايش نسوني. يا حبيبي يا حبيبي، وأنا منسي، ومن اجى يوم القيامة كلها ماتت وأنا عايش هم نسوني. قصة النسيان تبدأ من التجاهل، وأنا أقول ليش هم تجاهلوني. بديت انعاهم بروح نعل حزنان، وبديت اتفهم بوضع خسران متاهل. بديت انعاهم بروح نعل حزنان، وبديت اتفهم بوضع خسران متاهه، ويا درب حبنا درب دخان، لا يثبت ولا يعدل ولا لمشان. الله الله الله. بديت انعاهم بروح نعل حزنان، وبديت انعاهم بروح نعل حزنان، وبديت اتفهم بوضع خسران متاهه، ويا درب حبنا درب دخان، لا يثبت ولا يعدل ولا لمشان. وبديت اتمنى لو صير رزق دفان. حياك الله. يا تابوتنا التعبان، يا ابو شيبات تعبانه، هم يجوز للواحد اذا ما عجبته الدنيا يموت يغير مكانه. الله الله. يا تابوتنا التعبان، يا ابو خشيبات تعبانه، هم يجوز للواحد اذا ما عجبته الدنيا يموت يغير مكانه. ويا ريت الدنيا داس وداس، ويا ريت تقبل قبل لا اصير، وقبل لا انشتل زرعه يا ريت انداس. حياك الله. انتقال الى قصيده اخرى يقول: وكر البخل دسته وكر ميته صفى لما قتلته، شهبني الكرم مره وكرميته. انا المحتاج ما بجيته. وكر البخل دسته وكر ميته صفى لما قتلته، شهبني الكرم مره وكرميته، وشال الحيل ما بجيت ليه. الدنيا لا ما تلو وتشفي وما تذن بعوزها، ملح انش ما تخربه يعلى فوق مروزها. نعم. وانا غيم الماء تصلي لا صدرها وجوزها، اطلابت ويا الدنيا خشنه وفحطت حاجوزها، وقصد ويا الغوث ركبه. اطلابتي ويا الدنيا كلفه وتعبت حاجوزها، وقصد ويا الموت ركبه فحطت حاجوزها. يا هو يتلقى البنادق لمن يلمض بوزها، يا هو يتلقى البنادق لمن يلمض بوزها. وانا شفت التفقه شكوى وفرزنت هازوزها. الله. انا شفت التفقه شكوى وفرزنت هازوزها، وما تهمنا ام الطلايب واليهم وازوزها. لو تعنت للمكيده ما اعلق حروزها، اتسلم انت تثقل الصعبه بلد عض نجوزها. روحي مو شبح الفراشه بعصره تنكطوزها، روحي تيجار. روحي مو جنح الفراشه بعصره تنكطوزها، روحتي زعبو يفور يا جفوف تبوسه. الله.